الحمد لله. يوم عدى، يوم دمه تقيل ودمه سم. عدى بحلو وبوحشه. النهارده نستحق الهزيمة، نستحق. اللعيبة كلها ضايعة، مفيش حد مركز. بنلعب منافس متواضع ما عندوش فكرة عن الكورة. أول مرة يشارك في الكونفدرالية أصلا. وغالبا معظم الزملكاويه اللي كانوا بيتفرجوا على المباراة النهارده عارفين إن ده اللي هيحصل. يعني عادي، أنت قاعد عادي متقبل الهزيمة. الأحداث اللي حواليك كلها بتوحي بده. كل شيء حواليك بيوحي ان انت داخل على اللي انت شفته النهارده. الهزيمه دي اتاخرت شويه. اهلا بيك في نادي الزمالك للاعيبه الخاينه. كل ما هو خاين بيمشي من نادي الزمالك. ويا رب الجماعه الخاينين كلهم كده يبانوا، كل لعيب خاين يظهر ويبان. اللعيبه الخاينه كلها مكانها واحد معروف، نادي واحد بياخدهم. يعني لو انت عايز تروح نادي بعينه خليك خاين، صدقني هياخدك. انت يا جماعه نادي الزمالك بيتحارب. لو انت مش شايف ده بعينيك فانت بتحارب، انت بتحارب من نادي، اكتر نادي بيمتلك اموال في مصر. انت مش هتقدر تنافسه. المنافسة انتهت واتقتلت. الاهلي مترجطك من يوم السوبر الافريقي. من يوم السوبر الافريقي وهو مترجطك، هيوقعك وهيمحيك لحد ما جماهيرك تبطل تشجع كرة. صدقني، انت لو مش مصدق اللي انا بقوله ده، الايام هتثبت لك اللي انا بقوله. القصة صدقني ملاعيبة، القصة جماهير ونادي. إدارة الزمالك أنا مكسوف أقول عليها إدارة أصلا. دول شوية هو ماسكين النادي. ماسكين النادي بيخدموا على النادي الأهلي، بيقدموا هدايا للنادي الأهلي. مش هكلمك على مباراة النهاردة. لو أنت مستني إن أنا أتكلم على مباراة النهاردة فأنا بقول لك هزيمة ونستاهلها وطلعنا. أنا بكلمك في اللي جاي. اللي جاي هيبقى زي اللي شفته النهاردة. الليلة بتاع النهاردة تتعاد، كل يوم هتتعاد. الزمالك بيتخمن كل الناس اللي حواليه إلا جماهيره. بنتخمن إعلان كل يوم مستباح نادي الزمالك. كل يوم بيطلع اخبار عن لعيبه نادي الزمالك بشكل علني. والله العظيم ما شفتها في حياتي. والله ما حضرت فتره، انا عندي بتاع 34 سنه، عمري ما حضرت نادي مستباح اعلاميا بالمنظر ده. الزمالك محيط بالخونه من كل مكان. مش عايزين يشوفوا زمالك ولا يشوفوا جماهير زمالك في البلد دي اصلا. انت بتتكلم في ايه؟ والله الموضوع ما كوره يا حبيبي، والله العظيم ما هو كوره. كوره ايه اللي انا تطلع اتكلم معاك فيها دي؟ الكوره دي لما ابقى انا وانت الفروق بينا بسيطه وبنقابل بعض واللي يكسب يكسب. انما والله العظيم ما كوره.